برافو، واه انجاز. شوف التصويره مزيان وباش حسيتي. الا كنتي باقي صغير ديرو باك، الا كنتي شباب ديرو خوك. تخيل خوك في هذه الحالة هذه. الا كنتي كبير ديرو ولدك، كبير بعقلك ديرو ولدك. ولدك غيدخل عليك للدار هكا، ما عنده حتى شي ذنب الا انه كيأدي الواجب المهني ديالو. هاد رجل الامن اللي درتو فيه هاد الحالة وما دار لكم والو، الفيديو مسجل، ما مسكم ما اذاكم ما حتى شي حاجه، غير الحقره والتعدو. ال grade ديالو كتسمى gardien de paix، اللي التفسير ديالها حارس الامن، يعني كيحرس لك الامن ديالك. حيت انت ما ضربتيش الشرطي او ضربتي رجل الامن، انت ضربتي الهيبة ديال بلادك، ضربتي الصورة ديال الهيبه، لان ما بينك وبين ما بين التمدن، الا بغيت تعيش في تحضر وتمدن ورقي، او لا تعيش في غابه وتعيش في الفوضى وتعيش في السيبه، هو هذاك رجل الامن. يعني الا ما كانش هو وكيسهر هو والناس اللي معاه ورجال الامن والاجهزة الامنية في بلادنا، لو كون ما كانوش، ما تعجبش الا تكرفصوا لك على الوالدة ديالك وكريساوها، ولا تكرفصوا لك على اختك، او تكرفصوا على الوالد ديالك، او لا عليك انت وتحاموا عليك وتقول لا كاينه الحقره. ديك الساعة غتبدا تعيط عليه باش يجي يحميك. حنا ماشي في غابه. رجل الامن صوره ديال بلادك. رجل الامن ماشي هو عدوك، ماشي هو اللي كيدي لك ثلاثة النقاط وما عندك حتى شي سبه. يعني الصور كانت تضر في الخاطر. الرجله ماشي هي هذيك. كاين اللي كيجيب لي الله راه صافي راه هو راجل لانها تمرد. الرجله ماشي هي هذيك. الرجله ماشي هي الغدر والحجر والمضا والسيوفه والمقاد. هذيك ماشي رجله، هذيك همجيه. لان كما تدين تدان. لان ما تنساش ان واخا تكون ما عرفت انت هو صعصع، راه غادي طيح في المقله وغادي تولي تعيط لهم يجيو باش يفكوك. شكون هما؟ رجال الامن. ومشكلة حنا انت ماشي شي دولة اللي فيها الاله القمعيه وفيها داكشي ديال الزراوات وديال الصيدلانه وديال هذا. انت يعني ما شفناش شي معاملة خايبه وشفنا كلشي. الله يرحم لكم الوالدين، اوليداتي، اخوتي، ديروا عقلكم، ديروا عقلكم. راه صورة بلادكم هذه ومستقبلكم هذا و l'image ديالكم هذه وامنكم هذا. الله يهديكم ويخلي لكم والديكم واللي والديهم ميتين الله يرحمهم.